كل ساعة كيطلقوا 6 ديال الازواج في المغرب، اي ما يقارب 144 حاله طلاق يوميا، و1008 اسبوعيا، و4320 شهريا، و52560 سنويا حاله طلاق. انا بغيت غير نفهم واش هاد الزواج بالنسبة لكم لعبه؟ واش كتدخلوا الزواج كتقصروا شي شوية وكتطلقوا؟ واش ما عارفينش باللي الطلاق يؤدي الى الفساد؟ واش ما عارفينش باللي احب اعمال عند الشيطان هو الطلاق؟ عرفتي شنو هي 6 ديال حالات الطلاق يوميا في المغرب؟ الكارثة. هادشي هذا اللي كنشوفوه بزاف، تلقى جوج كيمشيو للقناة وكيبقاو يقولوا انا سميتي فلان، انا غنتزوج بفلانه، كدوز عليهم فترة كتسمعهم طلقوا، زوج طلق، داكشي عندهم زعما فهمتيني ولا بريستيج، داكشي عياقه. البنت ولات كتزوج وتطلق، زوج طلق، زوج طلق، وتصور داكشي تبينوا للعالم انا تزوجت بالاول والثاني والثالث ما لاقش والرابع ما لاقش، وداك العياقه. والراجل كذلك طلقتها، عيب وعار. علاش كتزوج؟